تمرين اليوم مأخوذ من فرض محروس. سبقا أجزنا بعض التمارين من هذا الفرض، مثل هذا التمرين حسب بعض النهايات. دونك سنرى مجموعة من الأفكار في هذا التمرين هذا. دونك ديروا بوز وحاولوا تجاوبوا على الأسئلة ديال التمرين. ألوغ، الهدف من هذه التمارين هو نتعودوا على دقة الملاحظة. كذلك غنشوفوا بعض الأفكار، مثلا فاش يخرج لي لأن كيعطيك اف واحد الدالة ارك طونجون ديال واحد التعبير، كيقولك استنتج تعبيرا مبسطا ديال اف. يعني داك التعبير اللي كيكون داخل ارك طونجون خصك تكتبو على شكل طونجون ديال شي حاجة باش يمكنلك تستنتج تعبير مبسط ديال اف. دونك بعض الافكار اللي غنشوفو فاش طونجون ديال هذاك التعبير اللي او التعبير اللي داخل طونجون يخرج لك على المجال موان بي سور دو بي سور دو، كيفاش تتعامل مع هذه الحالة. وسنناقش بعض الافكار في السؤال الاخير. alors donc السؤال الأول. alors on considère la fonction f définie par f de x est égal à arc tangent de 2 مضروبة في لا راسين كاتخيام دو x على واحد ناقص لا راسين دو x. السؤال الأول déterminer d de f. donc il est clair que d de f عندنا d de f كيساوي لنا x ينتمي إلى r، بحيث التعبير اللي داخل لا راسين دونك يكون بوزيتيف، والتعبير اللي في المقام دونك واحد ناقص لا راسين دو اكس يكون ديفيرون دو زيرو. يعني دي دي اف كيساوي لنا دونك هو المجال اتحاد المجالين زيرو ان واحد خارج بلس لانفيني. دونك deuxième question, est-ce que f admet-elle ou bien f admet-elle un prolongement par continuité le point 1. donc pour qu'une fonction admet un prolongement par continuité في واحد لو بوان خص بعد هذاك لو بوان اكس زيرو، يعني هذاك اكس زيرو ne doit pas appartenir à d de f. الشيء الذي هو محقق هنا لدينا واحد لا ينتمي d de f. وفاش نحسبوا الليميت دونك ديال هذاك ديال اف دو اكس كون اكس تون فيغ اكس زيرو خصنا نلقاوها ال ينتمي الى ار. دونك نشوفو هنا بعدا نحسبو الليميت ا droite et à gauche. alors لدينا الليميت كون x tend vers 1 plus ديال f de x est égal à limite quand x tend vers 1 de arc tangent 2 مضروبة في لا راسين كاتخيام دو x الكل على واحد ناقص لا راسين دو x. دونك هنا إلا عوضت بواحد غتعطيني ارك طونجون ديال 2 على واحد هنا، دونك واحد هادي تعطيني زيرو موان، دونك 2 على زيرو موان تعطيني موان لانفيني، دونك هاد النهاية كتساوي موان بي سور دو. دونك ضروري هاد النهايات عند زيرو موان زيرو بليس تكونو ضابطينهم، والا الا كنتو كتوجدو شي صعوبة يمكننا نبقاو نفصلو في التمارين المقبلة. سينو غندوزو مباشرة للأسئلة اللي تقدر تطرح أولا تشكل شي صعوبة. alors limite quand x tend vers 1 moins de f de x دونك ستعطينا 2 على 0 بليس، دونك ستعطينا بي سور 2. دونك ومنه فاف بعدا نادمي با دو ليميت في هاد لو بوان 1. نادمي علاش ليميت ا droite ديفيرون ديال ليميت ا gauche ديال اف، دونك اف نادمي با. قلنا بين تكتب قلنا limite quand x tend vers 1 plus de f de x est différente de la limite quand x tend vers 1 moins de f de x. donc f n'admet pas de limite في le point 1. donc ما يمكنناش نتحدثوا اصلا على تمديد par continuité. 3. montrer que quel que soit x de cet intervalle là 0 1 l'expression ديال f de x كيساوي 2 في arc tangent ديال لا راسين كاتخيام ديال x. دونك كيفاش نستنتج واحد التعبير مبسط ديال f de x. دونك هما واخا تعرف الصيغ المثلثية ولكن هذا ماشي كافي. دونك خصك تبقى تلاحظ مثلا كيعطيك اش دو اكس كتساوي لك مثلا ارك طونجون ديال 2 لا مضروبة في لا راسين دو اكس على واحد ناقص اكس
كتعبير اللي داخل الارك طونجون خصك تحولو تكتبو على شكل طونجون ديال شي حاجه. لذلك اي ماذا تقوم تضع اول شيء تقوم به تضع طونجون دو الفا كيساوي هو لا راسين دو اكس. دونك هذه غتلقاها كتساوي الارك طونجون ديال 2 طونجون دو الفا على 1 ناقص دونك هذه اكس ستجده هو هو طونجون كاري دو الفا. يعني هذه هي ارك طونجون ديال طونجون دو 2 الفا. دونك يقدر يعطيك مثلا ارك طونجون ديال 2 مثلا 2 في لا راسين سيزيام دو اكس على 1 ناقص لا راسين كيوبيك دو اكس. دونك لا ميم شوز تضع هنا طونجون دو الفا. خصك هنا تلاحظ ان هذه او كاري لا راسين كيبي سيزيام او كاري دونك ستعطيك هذه لا راسين كيبيك دو اكس. دونك هنا كذلك تضع طونجون دو الفا هو لا راسين سيزيام دو اكس. دونك ستجد انها كتساوي ارك طونجون ديال طونجون دو الفا. انه ما كيعطوكش دائما ما كيعطيكش دائما ارك طونجون ديال 2 اكس على 1 ناقص اكس او كاري. يقدر يعطيك المقلوب نتاعها ارك طونجون ديال 1 ناقص اكس كاري على 2 اكس. يقدر يعطيك مثلا جي دو اكس كتساوي ارك طونجون ديال 1 ناقص اكس على 1 زائد اكس. دونك شنو غادي دير في هاد الحالة؟ كتضع بيان سور اكس هو طونجون دو الفا وواحد ماذا واحد هو طونجون ديال بي سور 4. دونك هادي ستعطيك كتساويك ارك طونجون ديال بي ديال طونجون دو بي سور 4 ناقص طونجون دو الفا وضعنا اكس هو طونجون دو الفا على 1 زائد طونجون دو بي سور 4 اللي هو 1 مضروبة في طونجون دو اكس. يعني كتساويك ارك طونجون دو طونجون دو بي سور 4 موان الفا. اذا هذه بعض الامثله اللي يمكن تلقاوها. دونك الواحد يتعود على دقه الملاحظه واخا تعرف الصيغه المثلثيه ولكن هو ما كيعطيكش واحد التعبير اللي يمكن تعرف مباشره. دونك خصك تلاحظ. لذلك هنا عندنا 2 في لا راسين كاتخيام دو اكس وهنا عندنا في لا راسين دو اكس. دونك لا ميم شوز اون بوز. دونك لا راسين كاتريام او طونجون دو الفا كيساوي لنا لا راسين كاتريام دو اكس. يعني الفا كيساوي لنا يمكننا ندخلو عليه بالارك طونجون. يعني ارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكس. علاش يمكننا ندخلو به؟ لان اكس دونك اكس كبر من الزيرو وصغر من واحد. اكس ينتمي للمجال قلنا اكس ينتمي للمجال الزيرو دونك ارك طونجون يعني لا راسين كاتريام دو اكس مازال دونك ما بين الصفر والواحد. دونك ارك طونجون دو زيرو تدخل الدالة ارك طونجون التزايدية تعطيك زيرو. ارك طونجون ديالها تعبير دونك اصغر من بي سور 4. دونك معطل ما بين المجال موان بي سور دو دونك ممكن تدخل عليه بارك طونجون. دونك ومنه وهذا التعبير هذا التعبير يعني طونجون كاري دو الفا سيكون ديفيرون دو 1. علاش؟ لان هاد الارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكس اصغر قلنا من دونك طونجون ارك طونجون ديال واحد بيسور. دونك هاد التعبير يخالف طونجون كاري دو الفا يخالف واحد يساوي. دونك هذه تساوي ارك طونجون دو 2 دونك 2 في طونجون دو الفا الكل على 1 ناقص. دونك هذه ستكون لا راسين. دونك بالتالي فلا راسين دو اكس غتكون كتساوي هي طونجون كاري دو الفا.
رفعنا هادي او كاري وهادي او كاري، سيتو هادشي اللي درنا. واحد ناقص طونجون كاري دو الفا تساوي ارك طونجون ديال طونجون دو اثنان الفا تساوي الان. دونك قلنا باش هاد طونجون تكون كتقبل الدالة العكسية باش يعني تعطينا واحد القيمة وحدة، دونك خص تكون هاد التعبير اللي داخل الطونجون كينتمي للمجال موان بي سور دو بي سور دو. الوغ لدينا اكس، وضعنا طونجون دو الفا هو لا راسين كاتخيام دو اكس افيك اكس كبر من زيرو صغر من واحد. دونك يعني الفا كيساوي ارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكس. اذا حنا سابقا وجدنا التعطير، يعني وجدنا هاد اي ان وجدنا الفا كبر من زيرو وصغر من بي سور كاتر، يعني اثنان الفا كبر من زيرو وصغر من بي سور دو. تعاود التأطير، بغيتونا نعاودو اكس مؤطر ما بين الزيرو و الان، يعني لا راسين كاتريام دو اكس كيبقى ما بين الزيرو و الان. تدخل بارك طونجون ديال هاد التعبير وهاد التعبير، دونك ارك طونجون دو زيرو زيرو و ارك طونجون دونك هادي بي سور كاتر. دونك هذه هي الفا. الفا هو ارك طونجون ديال راسين كاتريام دو اكس، دونك اثنان الفا ستجد انها مؤطرة ما بين زيرو و بي سور دو. دونك هاد التعبير داخل الطونجون كينتمي للمجال موان بي سور دو بي سور دو، دونك ومنه الطونجون كيقبل دالة عكسية، دونك هادي غتعطينا اثنان الفا تساوي الفا هو اثنان. الفا هو ارك طونجون ديال راسين كاتريام دو اكس، اثنان مضروبة في ارك طونجون لا راسين كاتريام دو اكس. ومنه مهما يكون اكس كينتمي لمجال زيرو ان فإن اف دو اكس كتساوي لنا هذا التعبير هذا. بالنسبة لوتر montrer que quel que soit x من هذا الانترفال واحد بلس لانفيني فإن التعبير ديال اف دو اكس هو هذا. دونك لدينا مهما يكون اكس كينتمي لمجال واحد بلس لانفيني، لدينا اف دو اكس تساوي ارك طونجون ديال اثنان في راسين كاتريام دو اكس على واحد ناقص لا راسين دو اكس. نفس الشيء اون بوز دونك لا راسين كاتريام دو اكس كيساوي لنا او طونجون دو الفا كيساوي لنا راسين كاتريام دو اكس. دونك اكس ومنه فالفا كيساوي دونك الفا هو الارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكس. دخلنا عليه بالارك طونجون لان هاد التعبير كل اكس من دونك هاد التعبير راه مؤطر ما بين زيرو و بي سور دو، دونك ماشي مشكل. ومنه فهذه تصبح تساوي لنا ارك طونجون ديال اثنان طونجون دو الفا على واحد ناقص طونجون كاري دو الفا تساوي ارك طونجون ديال طونجون اثنان الفا. ولكن باش يمكن لي ندخل من هاد ارك طونجون مع الطونجون بجوج، خصنا نشوف هاد اثنان الفا واش كتنتمي للمجال موان بي سور دو بي سور دو. دونك معنديش عفوا معنديش المكان ميكفينيش. دونك غناخد شي صفحة جديدة ونقوم بالتعطير. عندك اكس دونك
إكس أكبر قطعة من الواحد. إكس أكبر قطعة من الواحد، يعني دونك لا راسين كاتريام دو إكس أكبر قطعا من الواحد. يعني أرك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو إكس أكبر من أرك طونجون دو واحد اللي هو بي سور كاتر. وبطبيعة الحال راه صغار من بي سور دو. دونك هذا كيستلزم أن لأن الليميت ديال غران إكس كون إكس طون فيغ بلس لانفيني كتعطيك بي سور دو. دونك ومنه فاثنان أرك طونجون لا راسين كاتخيام دو إكس مؤطرة ما بين بي سور دو و بي. دونك خرجت لنا من المجال المفتوح موان بي سور دو بي سور دو، لأن اثنان ألفا هي اثنان أرك طونجون دو إكس. اثنان ألفا كتساوي لنا اثنان أرك طونجون دو إكس، أرك طونجون عفوا لا راسين كاتريام دو إكس. إذا ما العمل باش تبقى لنا اثنان هاد التعبير اللي داخل الطونجون مؤطر ما بين المجال المفتوح موان بي سور دو بي سور دو. دونك لأن دالة الطونجون كنعرفو بأنها دورية، يمكننا نضيفو كابي أو لا نطرحوه ماشي مشكل. دونك كتساوي دونك منه فاثنان أرك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو إكس موان بي نقص بي، دونك غتكون مؤطرة ما بين زيرو وهنا موان بي سور دو. وهذه اثنان أرك طونجون ديال راسين كاتريام دو إكس موان بي هي اثنان ألفا. دونك هذه اثنان ألفا موان بي، لأن هذه هي اثنين ألفا مؤطرة ما بين موان بي سور دو والصفر. دونك دالة طونجون دورية دورها بي، دونك تساوي أرك طونجون ديال طونجون. إذا هذه من الأفكار اللي يمكننا نستافدو منها في تمارين من هذا النوع. إلا خرجنا هذاك التعبير اللي كيكون داخل طونجون على المجال ديال موان بي سور دو بي سور دو، يمكننا نقصو واحد بي. دونك موان بي دونك الآن هذا التعبير اللي داخل طونجون كينتمي للمجال المفتوح موان بي سور دو بي سور دو. دونك يمكن دونك بالتالي في الطونجون تقابل في ذلك المجال، يمكن طونجون مع الأرك طونجون نتخلص منهم، يبقى لدي فقط اثنان ألفا موان بي. دونك تساوي هذه اف دو اكس إذ ألفا وضعناها هي وجدناها هي أرك طونجون لا راسين كاتخيام دو إكس، دونك موان بي. دونك سوسي ومنه هذا هو التعبير ديال اف دو إكس بوغ توت إكس من هاد لانترفال واحد بلس لانفيني. quatre on considère la fonction g اللي هي لا ريستريكسيون ديال اف على، يعني كنقتصروا على المجال اي اللي واحد بلس لانفيني، يعني غنقتصروا على هذا المجال هذا واحد بلس لانفيني. montrer que g est admet une fonction réciproque g moins 1 معرفة. donc définition d'un intervalle g à déterminer. alors لدينا g alors عندك مهما يكون اكس كينتمي للمجال واحد بلس لانفيني. دونك جي هي لا ريستريكسيون ديال اف على هذا المجال، بالتالي فجي دو اكس كتساوي لنا اثنان ارك طونجون دونك لا راسين كاتريام دو اكس موان بي. قلنا جي باش تكون دونك ادمي une fonction réciproque g moins 1 دونك خصها تكون بيجيكتيف. باش تكون بيجيكتيف خصها تكون كونتيني على هاد الانترفال. دونك جي كونتيني سور هاد الانترفال 1 بلس لانفيني. جي دونك انا سأجيب بعجالة باش نمر للسؤال الموالي. est strictement croissante. علاش strictement croissante؟ لأنها le composé de deux fonctions croissantes sur هاد الانترفال هادي. دالة لا راسين كاتريام croissante sur l'intervalle واحد بلس انفيني، ودالة الارك طونجون كذلك croissante sur هاد الانترفال. دونك
كومبوز. اما هذه موان بي دونك ثابته، ما كتاثرش كونستونت، ما كتاثرش على الرتابه ديال الداله. او لا يمكنلك تستقى او لا تذكر بانها كوم لو كومبوزي دو دو فونكسيون دونك ستريكتومون كروسونت على هذاك الانترفال. دونك ستريكتومون كروسونت sur هاد l'intervalle 1 plus l'infini. Donc d'où G est une bijection تقابل de هاد l'intervalle 1 plus l'infini sur نحو واحد المجال G ديال هاد l'intervalle دونك ليميت à droite de 1 حسبناها من قبل وجدناها هي moins pi sur 2. Donc وجدناها moins pi sur 2. Donc limite quand x tend vers plus l'infini donc فين نحسبو بهذا التعبير. دونك غادي تعطيني هذا التعبير داخل راسين كاتريام tend vers plus l'infini دونك يعطيني pi sur 2. pi sur 2 في 2 تعطيني pi moins pi دونك تساوي الصفر. هذا هو جي. فبالتالي دونك جي موان 1 غتكون تقابل من المجال موان بي سور 2 الصفر سور 1 بلس لانفيني. ومنه مهما يكون اكس كينتمي لهذا المجال موان بي سور 2 دونك حنا بينا بي حنا كندزنا البي ديتيرميني جي موان 1 دي اكس لكل اكس كينتمي لجي. دونك ومهما يكون إكغيك كينتمي لهذا المجال واحد بلس لانفيني عندنا جي موان 1 دو اكس تساوي إكغيك. إذا هذا يكافئ أن جي دو إكغيك يساوي إكس. إذا هذا يكافئ أن أعوض في دونك هنا في هذا التعبير أن 2 arc tangent لا راسين كاتريام دو إكس موان بي يساوي إكس. عفوا ليس أعوض بإكغيك دو إكغيك. دونك هذا يكافئ أن arc tangent لا راسين كاتريام دو إكغيك كيساوي لنا إكس زائد بي سور 2. الآن قبل أن أدخل على الطونجون على كلا التعبيرين هذا ماشي مشكل ندخل عليها بالطونجون يعني نحصر ما بين موان بي سور 2 بي سور 2. هذا التعبير هذا كذلك لدينا نتأكد واش أنه كينتمي للمجال موان بي سور 2 بي سور 2. دونك إكس كينتمي لموان بي سور 2 زيرو يعني إكس زائد بي. دونك هنا غتكون عندك بي دونك هنا غتكون بي سور 2 بي موان بي سور 2 هي بي سور 2. دونك بالتالي فإكس زائد بي سور 2 غتكون عندك هنا بي سور 4 وهنا بي سور 2. دونك ماشي مشكل تدخل عليه بالطونجون. إذا هذا يكافئ أن ندخل بالطونجون على كلا التعبيرين لا راسين كاتخيام دو إكغيك يساوي لنا الطونجون دو إكس زائد بي سور 2. دونك هذا يكافئ أن إكغيك تساوي نرفع الطرفان أس 4 طونجون أس 4 ديال إكس زائد بي سور 2. ومنه دونك تذكر مهما يكون إكس كينتمي للمجال مفتوح موان بي سور 2 موان بي سور 2 زيرو فإن جي موان 1 دو إكس تعبيرها هو طونجون أس 4 ديال إكس زائد بي سور 2. ألوغ بالنسبة للسؤال الخامس ألوغ سوا A1 A2 jusqu'à AN أعداد دي نومبر ريال من هذا الانترفال 0 1 avec n أكبر أو يساوي 2 montrer que il existe un unique C دونك ينتمي لهذا المجال 0 1 دونك بحيث arc tangent ديال 2 مضروبة في لا راسين كاتخيام دو سي على واحد ناقص لا راسين دو سي كيساوي 2 على n. دونك
نضربو في ارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكا. دونك لو قال سي ما تحتاجش لا بيجيكسيون، ولكن الا طلب منك سي واحد يعني خصك تحتاج لا بيجيكسيون، او انك تبين انها رتيبة قطعا متصلة ورتيبة قطعا. دونك هاد ليدي ديال هاد التمرين او هاد السؤال هذا سبق ان تطرقنا اليها في امثلة واحد التمرين سابق. نشوف واش وهاد مثلا فاش كيعطيك اف دالة متصلة على قطعة ا بي بحيث اكس ان اكس دو جوسكا اكس ان عناصر المجال ا بي، كتبين ان يوجد الفا كينتمي للمجال قطعة ا بي بحيث اف دو الفا كتساوي واحد على ان مضروبة في المجموع ديال سيغما مكتسع جوسكا ان ديال اف دو اكس كا. دونك الفكرة كيفاش تجاوب على هذا السؤال. الفكرة دونك ان صورة قطعة ا بي بدالة متصلة هي قطعة، يعني اف دو ا بي كتساوي ام دو ام. يعني عندك اف متصلة اي كونتيني سيغ، هذه الفكرة الأولى. الفكرة الثانية كتستعمل لا بيجيكسيون عفوا تي في اي، سنرى ذلك. دونك اف اي كونتيني سيغ ا بي، ومنه فاف ديال هاد القطعة ا بي صورة قطعة بدالة متصلة هي قطعة كتساوي ام غران تيم، حيث هاد ام هي القيمة الدنيا لا فالور مينيمال ديال اف، وهاد غران تيم هي لا فالور ماكسيمال القيمة القصوى ديال اف على هاد المجال ا بي. اي انه مهما يكون اكس كينتمي لهاد المجال ا بي غيكون عندك اف دو اكس اكبر او يساوي ام واصغر او تساوي غران تيم. لذلك حنا عندنا هاد اكس ان و اكس دو اكس ان من ا بي، يعني مهما تكون هاد اف ديال اكس اي دونك سنجد انها مؤطرة ما بين بتيت ام و غران تيم، حيث هذا اي يمكن ياخد لا فالور 1 2 جوسكا ان. الان خصنا باش نحصلوا على هذا التعبير هذا نقوم بالاتي. دونك الا وجدنا هذا التعبير هذا كامل محصور ما بين ام و غران تيم، محصور بين هاد التعبيرين، دونك حسب مبرهنات القيم الوسيطية لكل لامدا كينتمي لهاد الانترفال، دونك فإنه يوجد واحد سي كينتمي لقطعة ا بي بحيث اف دو سي عطاتنا هاد لامدا. هذا هو نص الصيغة العامة ديال مبرهنات القيم الوسيطية. إذا كانت اف دالة متصلة على قطعة ا بي فإن لكل عدد لامدا محصور بين اف دو أو اف دو بي يوجد على الأقل سي من ا بي بحيث اف دو سي كيساوي لنا لامدا. ولا بيجيكسيون كتجي كتأكد لنا أن هذاك سي واحد، تي في كتقولنا أن على الأقل كاين واحد السي بحيث اف دو سي هي اللي عطلنا هذاك لامدا هذا. إذا هذه هي الفكرة. دونك خصنا نحصروا هذا التعبير هذا ما بين بتي تيم و غران تيم. دونك لدينا مهما يكون اكس اي دونك كينتمي لهذا ا بي اف دي اكس اي مأطر ما بين ام بتي تيم و غران تيم. دونك نجمعوه هاد لي نجمعوهم طرفان بطرف. اف يعني اف دو اكس ان زائد اف دو اكس دو زائد اف دو اكس تخوا جوسكا اف دو اكس ان. دونك هذا سيعطينا مجموع ديال سيغما من اي كيساوي واحد جوسكا ان ديال اف دو اكس اي. هنا كذلك نجمع ام زائد ام زائد ام زائد ام زائد ام كومبيان دو فوا ان فوا، يعني ستعطينا ان في ام بتيت ام. هنا كذلك غتعطينا، يعني نجمع طرفان بطرف مومبغ بيان تيرم ا تيرم ان مضروبة في غران تيم. دونك باش نحصلوا على التعبير عندنا ان من ان ايطوال ولا ان حسب التمرين اللي عندنا حنا عندنا اكبر او يساوي دو. دونك يصبح لدينا واحد على ان مضروبة في المجموع ديال سيغما من اي كيساوي واحد جوسكا ان ديال اف دو اكس اي. دونك مؤطر هنا كذلك نضرب في واحد على ان ما بين بتي تيم و غران تيم.
ومن دونك حسب تي في اي فإنه دونك حسب دابخي بما أن اف متصلة دونك على ابي دونك دابخي تي في il existe واحد السي ينتمي لمجال AB tel que f de c هي اللي أعطتنا هاد التعبير هذا تساوي واحد على n مضروبة في المجموع ديال سيغما من إي كيساوي واحد جوسكا n ديال f de x i. دونك هذه هي فكرة التمرين هذا. دونك حنا غنخدمو بواحد الدالة مثلا اون كونسيدير لا فونكسيون نسميوها h définie par donc h de x كتساوي لنا دونك هي 2 نخدمو في المجال 0 نخدمو بهادي دونك 2 مضروبة في ارك طونجون يعني باش تكون عندنا هنا واحد على ان دخلنا هاد 2 لهنايا ارك طونجون ديال لا راسين كاتريام دو اكس ديك عن اش اي كونتينيو دونك خصنا نخدمو على المجال مغلق 0 باش نبينو بانها بورني محدودة اش اي كونتينيو سيغ 0 متصلة الدالة متصلة على 0 دونك ومنه فاش ديال هاد 0 كيساوي لنا ام بتيت ام غران ام حيث هاد ام هي لا فالور مينيمال المين وهذه لا فالور ماكسيمال ديال اش في هذا المجال. وبالتالي فمهما يكون اكس كينتمي لهذا المجال 0 فاش دو اكس غتكون مأطرة ما بين تيت ام و غران ام. ومنه مهما يكون هاد اكا كينتمي لهاد الانترفال دونك حنا هاد لي زاكا هما كينتميو للمجال 0 حيث هاد كا يمكن ياخد لا فالور 1 2 3 جوسكا ان. دونك هاد فا اف او اش ديال اكا دونك غتكون صغر من بتيت ام او اكبر من بتيت ام وصغر من غران ام. دونك لا ميم شوز نجمعوهم طرفا بطرف دونك الا جمعناهم غيكون عندك المجموع ديال سيغما ديال هاد من كا كيساوي واحد جوسكا ان ديال اش دو اكا. دونك هادي ستعطيك ان في ام وهادي تعطيك ان في غران ام. دونك باش نبينو ان غيكونوا هاد السي كينتمي للمجال المفتوح 0 في الاخر سنبين ان هذا التعبير غيكون ديفيرون دو 0 و ديفيرون دو 1 ما يمكنش يساوي ما يمكنش يعني ما يمكنش هاد السي يعطينا هاد التعبير هذا. دونك لكل سي يعني السي ما يمكنلوش يساوي 0 وما يمكنش يساوي 1 هذا هو. دونك سوسي امبليك ان بتيت ام اصغر من 1 على ان مضروبة في هاد المجموع ديال سيغما. دونك هاد اش دو اكا هي 2 من كا كيساوي 1 جوسكا ان ديال ارك طونجون لا راسين كاتريام دو اكا صار من بتيت ام. ومنه دونك حسب وجدنا هذا حسب تي في اي دونك دابخي تي في اي فيوجد سي ولكن غيكون عندنا سي ما يكونش عندنا انه وحيد وما يكونش عندنا انه ديفيرون. دونك ما يكونش يكون عندنا مجال مغلق.
لذلك بالنسبة باش يكون وحيد، دونك هاد الدالة هادي، هاد اثنان في ارك طونجون ديال راسين كاتريام دو اكا، دونك فهي تقابل في هاد المجال 0 1. دونك هاد سي غادي يكون وحيد. وبالنسبة سنبين فقط دونك نبينو ان هاد سي ديفيرون دو 0. نشوف واش عندي شي مكان فين نكتب ولا ما عنديش. لأننا نعرف الرتبة ديال هاد اش دونك كرواسونت. اش كرواسونت يعني مهما لكل كا هكا، دونك مهما يكون اكا دونك أكبر مثلا أكبر من الزيرو، يعني غيكون اش دو اكا أكبر من اش دو زيرو اللي هو زيرو. يعني إلا جمعناهم المجموع ديال هاد لي زاكا اش ديال اكا غيكون أكبر مجموع ديال الأصفار اللي هو صفر. نضرب في ان أكبر أو يساوي 2، 1 على ان. دونك بالتالي فهاد التعبير هذا يخالف دونك الصفر ما يمكنش يعطينا هذا التعبير هذا. دونك احنا وجدنا يمكننا نستنتج ان هذا المجال اوفير من جهة الصفر. لا ميم شوز يمكننا نبينو انه اوفير من جهة الان. عندك هاد لي زاكا اكا دونك اكا هاد لي زاكا من هاد الانترفالات، دونك اكا صغر من 1. اش كرواسونت يعني اش دو اكا دونك اصغر من اش دو 1 اللي هي اش دو 1 ستعطيك دونك 2 بي سور 2. دونك تجمع المجموع ديال هادو من كا كيساوي 1 جوسكا ان، دونك هادو ستعطيك ان بي سور 2. ان بي سور 2 تضرب في العدد غير المنعدم 1 على ان، دونك هيبقى عندك ان هذا. دونك وهذه ما يمكنش تساوي هذا التعبير هذا كذلك ما يمكنش يساوي بي سور 2، لأن اش ديال عندك هنا ديجا 1 خارج، دونك اش لأن اش دو 1 اش دو ان هي اللي تعطيك اش دو ان هي اش دو ان هي اللي تعطيك بي سور 2، وعندك هنا ان خارج. دونك بالتالي كذلك هاد لوكا ديال هاد التعبير كيساوي 1، دونك ما كاينش. ناقشنا فقط شفويا هاد لا ديرنيير بارتي. دونك بالنسبة لأن إنيك فهنا كتخدم ب لا بيجيكسيون، لأن هاد اش بيجيكتيف. إذا هذه طريقة من الطرق، يمكن أن تكون طرق أخرى للإجابة عن هذا السؤال. دونك شكرا لكم على المتابعة، نلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.